tous avec une nouvelle séance de biostatistique. Aujourd'hui, on va parler de représentation des deux caractères, qualitatif et quantitatif. Ici, l'exercice, c'est keep watching. Donc, la représentation du caractère quantitatif et qualitatif, on va commencer premièrement avec le caractère qualitatif. Parce que l'exercice, on va représenter les données d'un tableau, qui sont déjà مدوه دون graphiquement كيقول لك graphiquement نتايا مش رايح يقول لك كيفاش راح تخرج ديروا تاع اسكو دياغرام اون باغ باطون ولا سيركيلير نو انت لازم عليك تعرف كيفاش راح تكونستيتي الجرافيك تاعك. دونك في لو كاركتير كاليتاتيف كاين دو دياغرام سو سون كيقول لك كي ما يحددلكش معناها ما يعطيلكش ان دياغرام بريسي انت راح تقدر تخير اسكو دير دياغرام اون باغ ولا دياغرام سيركيلير. بون راح نفهمكم كيفاش راح يصرى. Donc ce diagramme en bas est aussi appelé diagramme en tuyau d'orgue. Donc dans ce diagramme, les modalités sont placées sur l'axe horizontal et les effectifs sont placés sur l'axe vertical. Donc les MI ce sont les modalités et les NI ce sont les effectifs. راح نديرو en bas راح يكون كاين un espace entre l'axe vertical. Première barre لازم يكون كاين ان اسباس وما يكونوش لي باغ ما يكونوش لازقين في بعضاتهم. لازم دائما يكون دون شاك بين كل دو باغ لازم يكون كاين ان اسباس بس اذا كانوا لاصقين في بعضاتهم راح يكون انباطو وهذا ما يتبعش الكاركتير كاليتاتيف. لازم بيان تقدروا تفرقوا بين لو كاركتير كاليتاتيف والكاركتير كوانتيتاتيف. aussi كاين le diagramme circulaire باش représenter le caractère qualitatif. Donc dans ce diagramme circulaire l'effectif total est représenté par un disque. كي نقولوا l'effectif total معناها la taille d'échantillon تاعنا اللي هي n majuscule هي représentée par un disque قد نرسموها على شكل دائرة. Donc et chaque modalité راح نديروا لها représentée par un secteur circulaire. chaque modalité MI رايحين نعبروا عليها بان secteur circulaire معناها رايحين نعبروا عليها بجزء من الدائرة. داكور ترونج من الدائرة ندوه شغل بيتزا وكل جزء رايح يعبرنا على موداليتي وحدها. دونك كيفاش رايح نلقاو لونغل تيتا اي chaque angle de modalité est donné par θ E est égal à FI fois 360 degrés. رايحين لي FI نتاعنا رايحين نلقاهم بزيرو فيرغيل رايحين نضربهم في 360 degrés راح تعطينا لونغل تاعنا. دونك كي نلقاو لونغل بون effectivement رايحين تقدروا ترسموا السيكتور تاع لي موداليتي تاعنا. سي تري سامبل تري فاسيل ما كاش حاجه لازم تفهموا وتحفظوا كل كاركتير واش فيه لي دياغرام نتاعو ايسيتو. دونك رايحين نفوتوا لو كاركتير كوانتيتاتيف. اي دونك يا اخي درنا قبل بلي قلنا بلي الكاركتير كوانتيتاتيف عنده دو تيب اللي هما قلنا كاركتير ديسكري لو كاركتير كونتينيو. pour chaque type عندنا un diagramme précis pour lui. دونك عندنا لو دياغرام اون باطون عندك هو اللي يبين لك بلي راك في الكاركتير ديسكري. في لو كاركتير ديسكري دياغرام اون باطون معناها رايحين يكونوا عندنا effectivement رايحين يكونوا عندنا لي باطون اللي هما هذونهم. دونك ce diagramme représente les variables discrets رايحين يكونوا هنايا كاين لي variables discrets. celles-ci sont placées sur l'axe des abscisses رايحين يكونوا محطوطين في محور الفواصل. دونك لي فاريابل ديسكري اللي هما رايحين يكونوا موداليتي رايحين نلقاوهم في لاكس دي زابسيس ولي زيفيكتيف او لي فريكونس سا ديبون ممكن يكونوا هنا كاين دي زيفيكتيف اللي هما ان اي ولا يكونوا اف اي لي فريكونس. دونك هذا على حساب واش رايح تمدلك ليكزارسيس تاعك. دونك رايحين ليفيكتيف يكونوا سون بلاسي سيغ لاكس دي زوردوني في محور التراتيب رايحين يكونوا هنا. دونك لي ان اي هنا لي ام اي هنا. دونك اذا قلنا باللي عندنا رايحين ناخدو دي بوين مثلا هذه chaque توب chaque سومي دي بوين chaque سومي دي باطون رايحين نوصلوا بيناتهم رايحين نلقاو دي بوليغون دي زيفيكتيف واش رايحين تهضروا عليه مي جوست معناها كيفاش نقولوا ان كولتور زياده. بون هذا الخط اللي واصل اللي بيناتهم رايح يكون عندنا سموه بوليغون. اي دونك pour le caractère continu راح يكون عندنا l'histogramme.
بور ليستوغرام لازم تفهموا قبل ما نبداو في الرسم نتاعنا. كاين حاجه في الكونتيني يسموها لومبليتيد. لومبليتيد معناها كيفاش نقول لك السعه. pour chaque caractère continu باش دير له ان ريبريزونطاسيون لازم يكونوا عندك دي كلاس. كي نقولوا دي كلاس معناها يكون عندك borne supérieure de l'intervalle et sa borne inférieure. مثلا رايحين نقولوا انه يكون عندك 0,61 et 0,85. كي نقولوا هذا راه انترفال، عندنا هنايا لو borne inférieure et sa borne supérieure, d'accord? Borne supérieure, d'accord? Donc هذا le borne inférieur et هذا le borne supérieur. Donc le كان جو تشوفوا l'amplitude entre ça et ça راح نلقاو 0,24. donc l'amplitude تاعنا اللي هي AI est égal à 0,24. donc هذه 0,24 راح تلقاو لو كان تحكموا 0,85 moins 0,61 راح تلقاو 0,24. لو كان ناخدو ان اوتر انترفال مثلا بيتا غاما، لو كان نديرو طرح بيناتهم راح تلقاو ميم امبليتيود اللي هي 0,24. دونك سي انترفال ابلي دي كلاس كي سون ايغال. لي كلاس راح يكونوا لومبليتيود تاعهم راح تكون متساويه. هذه هي حاجه مهمه. دونك في الكونتيني كاين لي كلاس كيفاش نحدوهم؟ يكون فيهم دي بورن انفيريور اي دي بورن سوبيريور. شنو نقول لك؟ دي بورن معناها قيمه صغرى وقيمه كبرى جو بونس. مهم وفي كل وكيفاش نحدوا لي كلاس لي نومبر دي كلاس نحدوهم بلومبليتود تاعنا اللي راح تكون ايغال بور تو لي كلاس. داكور ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اون بوزيسيون سيغ لاكس دي زابسيس اللي هو هنايا راح يكون عندنا محور الفواصل. donc en position sur l'axe des abscisses les bornes des différentes classes راح نلقاو هنا les bornes des différentes classes. par exemple اذا خدينا هذا المثال راح نلقاو هنا 0,61 le borne inférieur puis 0,85 et etc. راح نتكملوا لي بورن تاع لي كلاس تاعكم. donc et sur l'axe des ordonnées راح تلقاو l'effectif ولا لي فريكونس. دونك هنا pourquoi ما درناش لي ام اي اللي هما لي موداليتي؟ pourquoi باسكو عندنا هنا دي كلاس. دونك راح نديرو سي اي باسكو حنا رانا خدمنا هنايا دي كلاس. داكور on trace pour chaque classe CE un rectangle de largeur amplitude et de longueur effective ou fréquence. واش معناها هاد الهضره؟ رايحين نرسمو بور شاك كلاس رايحين نرسمو مستطيل رايح يكون الاوردر نتاعو هو لامبليتيد نتاعنا اللي هي 0,24 لا لونغور نتاعو رايحه تكون ليفيكتيف تاعنا اللي هي مثلا رايحين نقولوا هنايا هي 1 مثال اللي هي ليفيكتيف الثانيه، ولا ممكن اذا كانت عندنا فريكونس رايحه تكون F2. داكور كيما هكا رايحين نرسمو ان هيستوغرام. ديفيرونس بين ان هيستوغرام اي ان دياغرام اون بار. ليستوغرام لي ريكتانغل تاعو لاصقين في بعضاتهم لين ابري لوتر جيكستابوزي معناها حدا بعضاتهم، ما كانش داك لي سباس اللي بين لي ريكتانغل. لازمش تغلطوا فيها، لازم تفهموها مليح باللي لي كلاس كل واحد يكون لاصق في خو. نخدموا لي كلاس اللي قلنا فيهم يكون فيهم دي بورن انفيريور اي دي بورن سوبيريور افيك ان امبليتود ايغال بور شاك كلاس. اي فوالا دوك نفوتو ليكزارسيس. دونك ليكزارسيس 1 رايح نقراها لكم. on relève la couleur des yeux de 80 bébés à la sortie de la maternité. رايحين ناخذوا الكولير تاع لي زيو تاع 80 بيبي من ماتيرنيتي. on constate que 10 ont les yeux bleus. أنا عندنا 10 عندهم les yeux bleus، عندهم عينين زرق. 30 ont les yeux verts et 40 des yeux marrons. d'accord عندنا دونك 10 عندهم les yeux bleus، 30 عندهم les yeux verts، 40 عندهم les yeux marrons. إن شاء الله تكونوا فهمتوا. premièrement quel est le caractère étudié؟ هنا سقسيوكم واش هي le caractère étudié. deuxièmement quelle est sa nature. troisième mettre les données dans un tableau statistique. et quatrième représenter les données graphiquement. donc هذا هو normalement la forme تاع les exercices ou les questions اللي يجيو في بعد هذه المرحله. donc
راح نبداو الحل درك. كي نقولوا كلي لو كاركتير ايتيدي، على واش رانا نحوسو على شنو هي التيب اللي رانا ندرسو فيه دركا. لو كاركتير ايتيدي اسكو سي سان سكس، ولا رانا نهضروا على لي نوت دي زيتيديون، ولا رانا نهضروا على ناسيوناليتي، على واش رانا نهضروا. دونك هنا قلنا اون غوليف لا كولير دي زيو. دونك الكاركتير ايتيدي اي لا كولير دي زيو. راني حليت هنا الكاركتير ايتيدي اي لا كولير دي زيو. كي نقولوا الكاركتير ايتيدي معناها انت تروح للإكزارسيس نتاعك وتشوف شنو هي هذيك الحاجه اللي راحوا قارنوا بها بين لي زانديفيدي تاع لي شونتيون تاعك. داكور. انسويت كالي سا ناتور. كي نقولوا كالي سا ناتور معناها رانا نحوسوا على التيب تاع الكاركتير تاعنا، اسكو كاليتاتيف اسكو كونتيتاتيف. اذا كان كاليتاتيف سي باينه، اذا كان كونتيتاتيف لازم تقول اسكو ديسكري ولا كونتيني اي كوم سا. دونك هنا قلنا لا كولير دي زيو. اسكو لا كولير دي زيو سون ميزورابل؟ نو. دونك لو كاركتير تاعنا اي كاليتاتيف. C'est un caractère qualitatif vu que ces modalités ne sont pas mesurables. D'accord? فاش عرفناها les modalités ne sont pas mesurables. Par exemple, إذا لقينا un caractère quantitatif discret لازم ندير دائما justification pourquoi قلنا discret. تقول له parce que les modalités sont isolées. راهم isolés. D'accord. Donc isolés. ما كاش بيناتهم une continuation. إذا لقيتو un caractère quantitatif continue راح تقول له vu que les modalités sont se forment des intervalles d'un intervalle باسكو راهم في شكل مجالات كيما هكا. دائما راح تكون الجستيفيكاسيون تاعك. ensuite pour troisième question mettre les données dans un tableau statistique. donc هاو لو tableau statistique راح نعمروه مع بعض. كاين لي موداليتي تاعنا هما لي كولور دي زيو. دونك عندنا premièrement عندنا قالك هنايا que dit on les yeux bleus. donc on va mettre bleu. ensuite عندك vert et marron. donc bleu vert marron. من بعد تحط l'effectif تاعهم. pour bleu عندك 10، pour vert عندك 30 et pour marron عندك 40. l'effectif هو اللي ان اي معناها عدد شحال من مره تكرر عندك هذا العدد. دونك بلو 10 30 et 40. ومن بعد في التوتال رايح تجمع هذون دير لا سوم تاع هاد لي فالور رايحين تلقاو 80 اللي هو نفس عدد لي شونتيون، نفس لا طاي تاع لي شونتيون تاعنا. دونك هاي طريقه باش تعرف اسكو راك صحيح ولا نو. بوغ لي اف اي كيفاش نحسبوها ديجا هضرت عليها في لي فيديو بريسيدون. Donc l'FI est égal à NI اللي هو l'effectif sur la taille d'échantillon. donc باش نلقى l'effectif تاع ماشي l'effectif باش نلقى la fréquence تاع les yeux bleus رايحين نحكموا 10 نقسموها على 80. باش نلقى تاع vert رايحين نحكموا 30 نقسموها على 80 et 40 على 80 ورايحين نلقاو لي فالور تاعنا. donc رايحه نعمر لي فالور et donc عندنا 0,125 0,375 et 0,5. هذا pour l'effectif. bon هنايا في كي نجو فايتين الريبريزونطاسيون غرافيك. اذا كنت رايح دير باسكو قلنا هنا راه عندنا ان كاركتير كونتيتاتيف كاليتاتيف. بور كاليتاتيف واش قلنا بلي عندك دو شوا، يا اما تخير ديرو في دياغرام اون باغ ولا تخير ديرو في ان دياغرام سيركولير. اذا خيرت دياغرام سيركولير راك تكون عليك اوبليجي عليك تحسب لي زونغل. باش تحسب لي زونغل ديجا ثاني رانا درناها في لي فيديو بريسيدون. تيتا اي ايتيغال ا لي درناها درك شوي برك اف ايتيغال ا اف اي فوا 360 دوغري. معناها نحكم الاف اي نتاع اللي هي 0,125 ضربها في 360 رايحه نلقى لي لونغل تاع بروميير سيكتور. داكور غير كيما هاك راح ترسم الديسك تاعك ورايح تحط لي سيكتور نتاعك تلونهم. لازم دير لهم دي كولور ولا دي فورم باش يبانوا هذا بلي ماهمش نفس لي سيكتور. وفي لافان رايح دير بتاع
ان بتي بحال ديسكريبسيون باش تبين اسكو فيرب لو اكسيتيرا سي تو، وراح يكون الدياغرام نتاعك واجد. دونك رايحين نحطوا لي فالور تاعنا. بروميير انغل عندك 45 degrés, deuxième 135 degrés et 180 degrés. كي يدير لا سوم نتاع هادون رايح تلقى 360 degrés اللي هي لا توتال لونغل سيركولير. اي دونك لي اف اي لا سوم نتاعهم لازم تكون واحد. داكور كيما هكا سيتو. pour dernière question عندك représente les données graphiquement. كي نقولوا représente les données graphiquement معناها تروح ترسمهم ديرهم في منحنى ان دياغرام في تمثيل بياني. دونك كيما هضرنا انا قلنا بلي كاليتاتيف في عندك دو شوي، اما ديروا دياغرام سيركولير ولا اون باتون. انا خيرت ندير لكم اون بار، استغفر الله، انا خيرت ندير لكم ان دياغرام اون بار. دونك سي كوم سا. واش درت؟ حكمت لي موداليتي تاعنا، حطيتهم فلاكس اوريزونتال، عندك بلو مارون اي فير، ومن بعد لي فاكتيف تاعنا حطيناهم فلاكس فيرتيكال، دونك دي 20 30 et 40 جيسكا لا فان. ومن بعد نروحو نرسمو لي ريكتانجل تاعنا، ديما نخلو ان اسباس. عندك بور بلو عندك ليفيكتيف تاع بلو هو 10، دونك رايح تحكم تطلع حتى ل10 وترسم الريكتانجل الاول. دوزيام تحكم توصلو حتى ل 40 اي ريكتانجل دوزيام، تروازيام حتى ل 30 وترسم لي ريكتانجل تاعكم. كاش اسهل من الريبريزونطاسيون؟ سهله فريمون سهله. بوغ ان سيكتور راح تحكم ترسم ان سيركل، ومن بعد لي سيكتور تقسم لي سيكتور نتاعك. دونك فير بلو اي مارون. بعد ما تحسب لي زونغل تاعك راح تحطه في السيكتور في السيركل تاعك، وهذا مكان. هذا واش عندنا بور اوجوردي، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا عندكم دي كيستيون ما تنساوش راه كاين في الكومونتير، باج فيسبوك وفاء عمران ميديسين وفاء، اوسي الانستغرام ميديسين وفاء. ما تنساوش ديروا شير لايك الفيديو وسبسكرايب مع الشانل. السلام.